يبتلى الرجل على قدر دينه، فإن كان في دينه صلابة زيد له في البلاء. قال صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء، يعني ابتلاء، الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. عجيب، الأنبياء الآن أليسوا هم صفوة الخلق ولا لا؟ خيرة الناس ولا لا؟ يعني كان يفترض أن أشد الناس بلاء الفجرة والسراق والقتلة، صح ولا لا؟ وغيرهم من المجرمين. أشد الناس بلاء الأنبياء، ليرفع درجاتهم ويزيد حسناتهم. نعم، هذه كرامة من الله عز وجل. فإن كان في دينه صلابة زيد له في البلاء. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه، والحديث في صحيح البخاري: من يرد الله به خيرا يصب منه. ولذلك الإنسان الذي لا يصاب ينبغي أن يخاف، قد يكون هذا استدراج من الله. المعافى ينبغي أن يحمد الله ويخاف. يا أخوان، هناك نبي من أنبياء الله أصبح علامة وآية في الابتلاء والصبر. من هو ذلك النبي؟ أيوب، نبي الله أيوب، نبي وملك وغني وعنده الأموال والأولاد والملك والخدم وغير ذلك من الممتلكات. ابتلاه الله عز وجل بالمرض، بالفقر، بموت الأولاد، بذهاب الأموال، بذهاب الملك، حتى عافه الناس لما رأوا فيه من المرض في جسده، ونحل جسده تماما، ومات الأولاد وتفرق الأهل، ولم تبقى معه إلا زوجته، ولا يجد ما يأكل. عجيب، سبحان الله، نبي ولا يجد ما يأكل، فكانت زوجته تذهب تشتغل في بيوت الناس حتى تجد ما تطعمه.